اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم فاشفعي لي عند الله، فاشفعي لي عند الله. صل على محمد وآل اللهم صل محمد. على محمد وآل محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، السلام عليك يا زوجة وصي رسول الله، السلام عليك يا عزيزة الزهراء عليه السلام، السلام عليك يا أم البذور السواتي فاطمة بنت حزام الكلابية الملقبة بأم البنين وباب الحوائج. أشهد الله ورسوله أنك جاهدت في سبيل الله، صبرت على تلك الذرية العظيمة واحتسبت ذلك عند الله رب العالمين، وأذرت الإمام عليا عليه السلام في المحن والشدائد والمصائب، وكنت في قمة الطاعة والوفاء، وأنك أحسنت الكفالة وأديت الأمانة الكبرى في حفظ وديعة الزهرة البتول الحسن والحسين، وبالغت وأثرت ورعيت حجج الله الميامين، ورغبت في صلة أبناء رسول رب العالمين، عارفة بحقهم مؤمنة بصدقهم مشفقة عليهم موثرة هواهم وحبهم على أولادك السعداء. فسلام الله عليك يا سيدتي يا أم البنين، ما دجى الليل ووسق وأضاء النهار وأشرق وسقاك الله من رحيق المختوم يوم لا ينفع مال ولا بنون. فصرتي قدوة للمؤمنات الصالحات لأنك كريمة الخلائق، عالمة معلمة تقية زكية، فرضي الله عنك وأرضاك، ولقد أتاك الله من الكرامات الباهرات حتى أصبحت بطاعتك لله ولوسي الأولياء، وحبك لسيدة نساء الزهراء، وفدائك أولادك الأربعة لسيد الشهداء بابا للحوائج. فاشفعي لي عند الله، فاشفعي لي عند الله بغفران الذنوب وكشف الضر وقضاء حوائجي، فإن لك عند الله شأنا وجاها محمودا. والسلام على أولادك الشهداء العباس كمر بني هاشم وباب الحوائج وعبد الله وعثمان وجعفر الذين استشهدوا في نصرة الحسين بكربلاء. والسلام على ابنتك الدرة الزاهرة الطاهرة الرزية خديجة، فجزاك الله وجزاهم الله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. اللهم صل على محمد وآل محمد.